الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكانة الصلاة في الإسلام درجان عبية ويبوتان أي صلاة أب إسلامنا معرخ نديو نزبلينا خنرئي مالتيو درجان أي صلاة عبيتنا أي صلاة أب إسلامنا عبي درجة إزلوه صلاة دي سجد انت داخوينو اسلامايون كتبلو اي تخليني خمالتيو صلاة اب اسلمنا اب قران الكريم رب سبحانه وتعالى بايمان سميوا مالتيو انصارنا ايمان دماني كحدتن كفرني مالتيو مللي ناي اسلاماي ناي بحق اسلاماين منافقين وين صلاة ياتمميم مالتيو صلاة هداتن قسانتني مالتيو صلاة دي سجد سب انت داخوينو ازي تي امسغاني باريا زبحال مالتيو ولذلك الصلاة مسغانة ولذلك الله عز وجل انتهي بالقرآن ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا عبدا شكورا تبهلو نوح عليه السلام بمنتاي بصلاة مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها النبي عليه الصلاة والسلام صلاة نوح ما بليتي نوح سجيدهم بمحر من واحد الصلاة اقرم حبيت النبي عليه الصلاة والسلام ستنا عائشة تبلهم يا رسول الله لاتهم نمنتاي كمزيلكا زيادة تدكم اللخا رب سبحانه وتعالى نيزمتسئن نيز حالفن زنبخادو اي كفر الكانيو اي محارك كانيو الى رسول عليه الصلاة والسلام تأيقاتهم فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلمو يا عائشة يلما أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا أمسغاني باريا خوندو أي قبأننيو أمسغاني باريا خوندوني يبلينيو سلازي أنا أمسغاني باريا خوند تدعخويني صلاة كبزة حلني إلى ما مالتهم إذن صلاة شكر لله عز وجل ولذلك صلاة عونيو حجزيو دقفيو انتدع دقف دليخا خب رب سبحانه وتعالى ناب صلاة قوييخا كل تقامات كان شجرات كان أبناء الدنيا زلو بمتى كتفتحوا تخيل بصلاة صلاة هي عون للعبد ولذلك الله عز وجل انتهيلو واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين بصلاة تحجزيلو استعينوا بالصبر والصلاة انت دعت أقامات عليك أخوينو الدنيا خلا جزي بزح أقامات يزقات مكا بزح عنقفات كقات مكا يخيليو نزيد أقامات كازي بصلاة غير كافتحيو خا صلاة مفتحيت يا مالتيو صلاة دقف حجزيا ولذلك بزح أقاماتين شجراتين زلوهم سبات عمنتاي كوغوي تريهم مالتيو أبصلاة لأن الله عز وجل استعينوا بالصلاة إلو مالتي استعينوا بالصبر والصلاة إلو إذن استعانة حجز ترعدلخا بصلاة تحجزي خا مالتيو ولذلك كبتم عبيت علماء شيخ الإسلام ابن تيمية انتايبل صلاة الفجر مسجده كفلو ذكر يقبر نيرو كساب صحي توصي بدحري دماني صلاة يسجد صلاة الضحى صلاة الإشراق يسجد حجي انتايلو هذه غدوتيلو إذن بحق ناتي سنكيلو لو لم أفعللو لم تحملني قدماي لو زي صلاة زي تدي بزح زي ذكر زي تدي بزح نيرسني اجريسي اي متسكمن نفسي سن دويلو اي مخدن نيرو يبل مالتيو اذن صلاة انتاي مالتيو عبي دقف عبي حاجزي مالتيو حاجزن دقف انت دادليخا صلاة ابزحيخا والصلاة يا اخوان مناجاتيو مس رب سبحانه وتعالى كتزاررب انت دادليخا مس رب ترخب انت دادليخا بصلاتي خاطر مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلهم إذا قام العبد في الصلاة فإنه يناجي ربه لهم تلقى صلاة سجد الله خوينو حدث الله أكبر له سجد انت الله خوينو إذي انت يتقبر دلو مالتي مس رب سبحانه وتعالى يزارار بيزلو مالتي ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام نابق الميخا طوف نختبل كالكيلوم مالتهم وين نابقونخا وين نابصقامكا وي دمان منديلا وصيخا تزلكا كتسدد يزلكا مالتيو مخنياتو فانت تناجي الله عز وجل مس ربيخا ترخب زلخا مالتيو مس ربي ختقرارب انت دادليخا ناب ربي زقربكا سراح انتي تتباهلو هو الصلاة ولذلك ربنا عز وجل تايلو عبدا اذا صلى يلو بدحري انت يلو كلا لا تطيعه واسجد واقترب تيبا كافر تعدو ذخون الرسول عليه الصلاة والسلام يقول كلهم نيرو صلاة
إلو رب سبحانه وتعالى كلا لا تطيعه أيت ما أسوزئخا واسجد واقترب إلو إذن صلاة قرب أنا برب سبحانه وتعالى تقراربك بفلاي أب سجود كوينكا رب سبحانه وتعالى سجود غيرك خسجدن كلها ازي زياده ناب ربي زقراربك سناي غبري مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاه والسلام تايلهم اقرب ما يكون العبد وهو ساجد لهم ناب رب سبحانه وتعالى حادثب قربا زخون سني اب سجود خون كل إلهم فاكثر فيه من الدعاء لهم قربا زخون حادثب ناب ربي اب سجود سلازخوني اب سجود زي دعاء ابزحيكم لهم فقمن أن يستجاب لكم لهم يعني حقيق وجدير نبي حق زقبل لكم دعاءكم أب صلاة لهم النبي عليه الصلاة والسلام في الله يدماني أب سجود تكون كلها إذن صلاة انت أنت دعيلك هي قربة صلاة انت أنت دعيلك نرب سبحانه وتعالى مسجانا أمالتي صلاة دسجد انت دا أخوينو حدثب هي كفارة نتز نبركا زنبتات بمنتهي دمسسل كانت دا تباهلو بالصلاة صلاة مدمسسنا ذنبي مالتيو كفاره مالتيو ولذلك الله عز وجل تايلو واقم الصلاه طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين اذن صلاه نقول مشتنا ابزحخا صلاه اب كل وقتها كاب صلاه يتفليخا حمشت وقت طرح سجيدوين الكاي تبقيخا بل نوافل ابزحخا مهناتو كل ما صلاه ابزحكا حسنات يبزحلكالو حسنات انت دا بزيحو دماني يذهبنا السيئات نتزنبتات تاي قبرلكالو مالتيو يدمسسلكالو مالتيو يحصبلكالو اذن بالصلاه انت يخونالو مالتيو زنبركا ذنبي يدمسسلكا مالتيو ذنبي مقاصلي مالتيو فالعبد يحترق بالذنوب والمعاصي نزخني بمنتاي غيركا كابزي تقاصيلو ودلو خل بمنتاي غيرو خطفي خل انت لا تباهلو هو في الصلاه فاذا جاءت الصلاه يا اخوان تكفر السيئات بصلاه غيركا ذنبها يغفرلكا ولذلك كم ذا حدث اب صلاه كاتو خلو ذنب تسكيمو زاتو زلو مالتي الله اكبر يلو ركوع مالت قيام مسغبره الله اكبر يلو قيام مسغبره ابزي غزيزي بدحري ركوع مسغبره ذنبها يرغفلكا مالتي سجود مسغبركا ذنبها زياده يرغفلكا كلما ان يحكى سجود الركوع دماني زياده دماني ذنبها يغفرلكا مالتي اذن صلاه انت لا تباهلو كفاره مالتي ولذلك حدث سبعي نبي رسول عليه الصلاه والسلام مصيو ذنبي زغبره مالتي يشتكي من ذنبه حجين رسول مصي حتيتهم يا رسول الله الوم كم زفصيمي الوم صلاه مستسجديو إلما النبي عليه الصلاه والسلام اشهدت معنا الصلاه لما صلاه مسانا دو سجد كاي لما وسجدي الوم فالنبي عليه الصلاه والسلام لما اذهب فقد غفر لك لما مباري كيدي حجي لما ذنبها تغفر لك لما الله اكبر مباري ذنبها بمنتهي يغفر لك بمنتهي يكفر لك انت اتباهلو بالصلاه مالتي ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام زياده بمثالي غيرهم سلازبرهلنا مثالي ناي صلاه هيبومنا كمي عينت غيرو نذنبها خمد صريلكا انتي لما النبي عليه الصلاه والسلام مثالي ناي صلاه يلوم كم زي حدا ربا غيرهم مسيلمو ربا انت دا بحدا اف دغناي غزا انت دا يحلف الله خوينو سني حدا سب ناوصه امعلتي حمشته غزي بزروبازي انت دا تحاصيبو بزماي زي حلف زلو خاب زروبا انت دا تحاصيبو سني هل ذنبدو يترفو إلهم حتيتم والله لمم يا رسول الله حمش تجزي انت تحاسبو بزي زحلف ربا ذنبو يعني رسحات زبحال سي اي ترفوني ومسولهم إلهم النبي عليه الصلاه والسلام فذلك مثل الصلوات لمم انبار صلوات الخمس دماني كمزي إلهم يمحو الله بهن الخطايا والذنوب ذنبها بخمزي رب سبحانه وتعالى يغفر الكايلمو ذنبها غفر لك انت اخوينو بصلاه يغفر لك مالتي والصلاه يا اخوان هي عصمه من الشيطان كاب شيطان مكلاخلين تاي تتباهلو هو الصلاه ذا صلاه زيا حادي عبي والتا كاب شيطان مالتي ولذلك نبينا محمد عليه الصلاه والسلام انتهى لهم ان الشيطان يئس ان يعبده المصلون في جزيره العرب لهم اجري خات تصفع قريص شيطان مالتي توم سجدت زخونو سني
يعني عبادة عيسي أي قبر لين يوم زياتهم سي أب عبادة نب غير الله سني أي ودقون يوميلو كابتم سجدتس تسفع قريت إلهم إذن هي عصمة من الشيطان كاب شيطان تحلوه كلام مالتيو صلاة يا أخوان هي نور برهان يا صلاة كما قال عليه الصلاة والسلام والصلاة نور لهم صلاة برهان يا لهم زعابي سرح انتهي تتباهلوا نحن خنقدسوا لنا صلاتيو صلاة برهانيو صلاة زعابي تكبار زعابي سراحي مالتيو إن في صلاتي لشغلا لهم زيادة خشغلة كازلو زيادة كتقدسلو زلكا زيادة يعني عبيس ناتي سراحي لكا كتحوز زلكا انتهي تتباهلو صلاتيو صلاة انت الآن سجد كوينون زنبو يغفروا له مخانو زيادة زبر حديث لنا النبي عليه الصلاة والسلام حدوان سلبا مزيوم حجي نتدمت يوزعون يرم مالتهم حجي ندا كافلون كله حادي انتهي لهم الرسول عليه الصلاة والسلام اعدل يا محمد لهم يعني عبي زربائزي عبي دفرتي الرسول عليه الصلاة والسلام فتح قبري لهم من الرسول عليه الصلاة والسلام زي ما لازم تقبروا دل خاسين تخكل يكونني لهم لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم هم مسولهم من الرسول عليه الصلاة والسلام صحابة تقطعهم إلهم يا رسول الله لهم حدا إذا خمزي له دفرت دلوسني دعني أقتله لهم إذا قتل زقبوا سبي لهم فالنبي عليه الصلاة والسلام لهم دعه لهم قدفه لهم لعله أن يكون يسلي لهم من الباش كابتم سجد خيكون دسجد كيكون سني قدفه لهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن الصلاة تعصم من الدم صلاة انت رأى سجد كوينو حدا سبسني عبي كبرت عبي درجة خمسة له بزي برحلنا مالتي يعني درجة ناي صلاة عبيت ناي صلاة سني عبي درجو كبرت ناي صلاة عبيت ناي صلاة عبي مالتي إذن صلاة انت رأى سجد كوينو حدا سب زنبو يغفر له صلاة انت رأى سجد كوينو كاب شيطان يحلو صلاة انت رأى سجد كوينو أبرهاني زلو مالتيو أبقسانتي زلو ولذلك أمسغاني زبها الحادثة نرب سبحانه وتعالى يعني قسانت كركب زدلي انت رأخوينو زنبوخ غفرلو زدلي انت رأخوينو كاب شيطان ونكحلو زدلي انت رأخوينو صلاة كبزحلو صلاة كلما أبزحك كلما نبرب سبحانه وتعالى زقربك أخذ خون مالتيو كلما مسرب سبحانه وتعالى زلكا قدايكا كتقرب انت رأت دلي انت رأخوينكا بسلاتي خانا برب سبحانه وتعالى كتقرارب المالتيو امو صلاة عبيتناتو درجاناتو عبي سلازخوني كل جزي أبسلات زلنا تكرت أبسلات زلنا يعني تمهرتنان بسلات وسياك وهابن إن تلابخو بزي تحستي ود وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد